मरहूमीन की मग़फ़िरत के वास्ते बाबाज़ बुलंद सलावत। अपनी अपनी हाजात की कबूलियत के वास्ते बाबाज़ बुलंद सलावत। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रोयन फातिमा ज़हरा अलैहिस्सलाम बिन्त रसूलिल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम قال سمعت فاطمة عنها قالت دخل علي رسول الله في بعض الأيام فقال السلام عليك يا فاطمة فقلت عليك السلام قال إني أجد في بدني ضعفا فقلت أعوذك بالله يا أبتاه من الضعف وقال يا فاطمة ائتني بالكساء اليماني فغطيني به فاتيته بالكساء اليماني وغسلت به وصلت أنظر إليه وإذا وجدت ترعله كأن البدر في ليلة تمامه وكماله وما كانت إلا ساعة وذا بولد الحسن قد أقبل وقال السلام عليك يا أماه وقلت ولك السلام يا قرة عيني وثمرة فؤادي وقال يا أماه إني أشم عندك رائحة طيبة كان رائحة جد رسول الله وقلت إن جدك تحت الكساء وأقبل الحسن منها والكساء وقال السلام عليك يا جدا السلام عليك يا رسول الله أتأذن لي أن أدخل معك تحت الكساء وقال ولك السلام يا ولدي ويا صاحب حوضي قد أذنت لك فدخل معه تحت الكساء. اللهم صل على محمد وآل محمد. وما كانت إلا خاتم وذا بولد الحسين قد أقبل وقال السلام عليك يا أماه وقلت ولك السلام يا ولدي ويا قرة عيني وثمرة فؤادي وقال لي يا أمه إني أشم عندك رائحة طيبة كانت رائحة جد رسول الله وقلت إن جدك وقاك تحت الكساء بدن الحسين والكساء وقال السلام عليك يا جدا السلام عليك يا من اختاره الله أتأذن لي أن أدخل معكما تحت الكساء وقال ولك السلام يا ولدي ويا شافع أمتي قد أذنت لك ودخل معهما تحت الكساء. اللهم صل على محمد وآل محمد. وأقبل عند ذلك أبو الحسن علي بن أبي طالب وقال السلام عليك يا بنت رسول الله فقلت وعليك السلام يا أبا الحسن ويا أمير المؤمنين وقال يا فاطمة إني أشم عندك رائحة طيبة كأن الرائحة خبر من رسول الله فقلت عنها أما ولدك تحت الكساء وأقبل علي والكساء وقال السلام عليك يا رسول الله أتأذن لي أن أكون معكم تحت الكساء قال له عليك السلام يا أخي ويا وصي وخليفتي وصاحب اللواء قد أذنت لك ودخل علي تحت الكساء. اللهم صل على محمد وآل محمد. ثم أتيتنا والكساء وقلت السلام عليك يا أبتاه السلام عليك يا رسول الله أتأذن لي أن أكون معكم تحت الكساء قال ولك السلام يا بنت ويا بدأتي قد أذنت لك ودخلت تحت الكساء ولما اكتملنا جميعا تحت الكساء فضرب رسول الله بطرفي الكساء وأومى بيده من السماء وقال اللهم إن هؤلاء أهل بيتي وخاصتي وعامتي لحمهم لحمي ودمهم دمي يعلمني ما يعلمه ويحزنني ما يحزنه
أنا هرم لمن حرمه وصلم لمن سلمه وعدو لمن عاداه ومحب لمن أحبه إنهم مني وأنا منهم واجعل صلواتك وبركاتك ورحمتك وغفرانك ورضوانك علي وعليهم وأذهب عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. اللهم صل على محمد وآل محمد. وقال الله عز وجل يا ملائكتي يا سكان السماوات إني ما خلقت السماء مبنية ولا أرض مضية ولا قمرا منيرا ولا شمسا مضية ولا فلكا يدور ولا بحر يجري ولا فلكا يسري إلا بمحبة هؤلاء الخمسة الذين هم تحت القصاص. فقال الأمين جبرائيل يا رب ومن تحت القصاص؟ وقال عز وجل هم أهل بيت النبوة ومعدن الرسالة هم فاطمة وأبوها وبعلها وبنوها صلوات. اللهم صل على محمد وآل وقال محمد. جبرائيل يا رب أتأذن لن أهبط إلى الأرض لكن معهم سادسا. وقال الله نعم قد أذنت لك فهبط إلى من جبرائيل وقال السلام عليك يا رسول الله العلي الأعلى يقرأك السلام ويخصك بالتحية والإكرام ويقول لك وعزتي وجلالي إنما خلقت السماء مبنية ولا أرضا مضية ولا قمرا منيرا ولا شمسا مضية ولا فلكا يدور ولا بحر يجري ولا فلكا يسري إلا لأجلكم ومحبتكم وقد أذن لي أن أدخل معكم فهل تأذنون لي يا رسول الله؟ فقال رسول الله وعليك السلام يا من وحي الله إنه نعم قد أذنت لك. ودخل جبرائيل معنا تحت القصاص فقال لأبي إن الله قد أوحى إليكم يقول إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا. اللهم صل على محمد وآل محمد. فقال لأبي يا رسول الله أخبرني ما لجلوسنا هذا تحت الكساء إن الفضل عند الله. وقال النبي صلى الله عليه وآله وسلم يا علي والذي بعثني بلك نبيا واصطفاني برسالة نبيا ما ذكر خبر هذا في محفل من محافل أهل الأرض وفي جمع مشيتنا ومحبين إلا ونزلت عليهم الرحمة وهفت بهم الملائكة واستغفرت لهم إلى أن يتفرقوا. وقال علي عليه السلام إذا والله قدرا وفاز شيعتنا ورب الكعبة. وقال برسول الله صلى الله عليه وآله وسلم يا علي والذي بعثني بالحق نبيا واصطفاني بالرسالة نبيا ما ذكر خبر هذا في محفل من محافل أهل الأرض وفيه جمع من شيعتنا ومحبينا وفيه مهموم إلا وفرج الله همه إلهي آمين. ولا مهموم إلا وكشف الله غمه ولا طالب حاجة إلا وقد الله حاجته. وقال علي عليه السلام الذنب والله قدرا وسعدنا وكذلك شيعتنا فازوا وسعدوا في الدنيا والآخرة.